مشاهدينا الكرام، متتبعي العشاق حولية السردية اينما كنتم من داخل وخارج ارض الوطن، تحياتي لكم كبيرة الاخوان من هنا من ارض ولاد بوزيري اقليم سطات، مع الصديق ديالنا خويا حميد. ان شاء الله الاخوان غادي نتعرفوا على كم العدد وشحال الثمن ديال الخير. خليكم معنا. حميد، السلام عليكم. بخير. اش مقدم الاخوان يا حميد؟ 45 حوليه ومع الفحل. اخويا حميد، دوك اللي ضارين غنشدوهم من الكاميرا باش يشوفوهم الاخوان. تبارك الله، هذه دافع الاخوان بينه تبارك الله. فرق السن ديالها مشات ماشي مشكل. سنان الحليب. سير من طرف شد لي يا حميد الاخوان يشوفوا. اللي ضارين شدهم ليا هما الاولين الله يحفظك. هذه دافع. تبارك الله بينا. فر لي السنة حميد. سنان نية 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 ديال ماشي مشكل. سير شد. سلعة مليحة الإخوان، سلعة راه باينة. تبارك الله القرقاع الإخوان مليح تبارك الله. أربعة سير خلي مدوزة هذاك. حاولي يا الإخوان راه تبارك الله راه قبيحة. هادي يا حميد محاش خلينا نشدوها. محاش يا حميد خلينا نشدوها. حبسوا حبسوا. تبارك الله السلعة راه داوية على راس الإخوان. السلعة راه مليحة حبة حبة راه مزردة. نعاودو نذكركم بالملتقى الإخوان من هنا من دوار بني زرارة ولا بوزيري إقليم سطات. تبارك الله الخير. فر السن ديالها حميد شديتيه؟ فر ليا السن ديالها. يلا هرس يلا هرس. هادي هرسة يا حميد. ولكن راه تبارك الله سلعة مليحة. هاي تلاقى. خويا حميد بالنسبة للحب ما عندكش شي وحدة فيها شي حبوبة ولا؟ أربعة فيهم لا طراس. شد لي داك الفحل. محمد الشيخ ديالهم. تبارك الله هذا الشيخ ديالهم مليح تبارك الله. مقدر بحالك انت يا حمود. الله يحفظك. سلعة مليحة تبارك الله. فر لي السن ديالو. هو جايب ثنيات. جايب ثنيات ولكن راه سلعة تبارك الله مليح تبارك الله. بالنسبة خويا حميد الثمن. الثمن كنقولوا خو 54 قابل للتفاوض. 54 قابل للتفاوض. عاطينكش؟ باقي على الله. مازال ما عطاوكش. المهم الاخوان اللي بغى شي حاجة راه يدخل راه يتواصل مع الصديق حميد، عجباتو شي حاجة راه يبيع ويشري معاه. سلعه تبارك الله تما الاخوان راه داوي على راسها، سلعه مليحة. هذوك اخويا حميد اللي فيهم لاطراس، اللي بغاهم راه يديهم، اللي ما بغاهمش راه ما يديهمش. هذا هو اللي كاين. السلعة راه معاه الفحل، اللي داها راه يدي معاه الفحل ماشي مشكل. بالنسبة للدرار راه كاين. زيد شد ليا شي باقي شي حميد. تبارك الله الاخوان، نتوما الاخوان راه مليحة السلعة تبارك الله. لا داوي على راسك ومحمد. صافي كاع هذا هو تجي ليا. المهم الاخوان هربت قبيحة قبيحة. المهم الاخوان هي السلعة تبارك الله حبه حبه. اللي عجباتو شي حاجة يدخل يتواصل مع حميد. النمرة ديال حميد غنخلوها لكم في الفيديو. تبارك الله عليكم الاخوان، نتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله.